انا القبة على بالكم كاع بالاداري قلت متربيت، mais هذه هو ال football. ماذا بينا احنا نسلكوا الفريق تاعنا، وان شاء الله bonne chance الرائد، لما لا طلع عندهم une bonne équipe يا خويا، ربي يوفقهم ان شاء الله.